إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحسورا ونبيا من الصالحين. قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر قال كذلك الله يفعل ما يشاء. قال رب اجعل لي آية قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاثة أيام إلا رمزا واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار. صدق الله العظيم. الله الله مولانا وتلغني الله الله
مولانا وانت الغني. الله الله مولانا وانت الغني. قم يا أخي وأذن خذ المولود قد الأذان سنة النبي المحمود. الله الله
كنت نطفتان تفكر جميل فيك يا عبدي إذ كنت نطفة ولا تنسى تسويري لشخصك في الحشر برزتك للدنيا ولا لك حيلة وهبت لك الأرزاق من حيث لا تشاء وكن واثقا بفعل أمورك كلها سأكفيك منها ما تخاف وما تخشى وسلم لي الأمور واعلم بأنني أصرف أحكامي وأفعل ما أشاء عبدي خلقتك للعبادة فلا تلعب وأنا مكفل لك برزقك فلا تتعب عبدي خلقتك بقدرتي وربيتك بنعمتي وجعلت لك قرارا في بطن أمك وجعلت لك متكئا عن يمينك ومتكئا عن شمالك أما الذي عن يمينك فالكبد وأما الذي عن شمالك فالطحال وعلمتك القيام والقعود في بطن أمك وغشيت وجهك برجاء لئلا تنفر من الرحم ورددت وجهك إلى ظهر أمك لئلا تؤذيك رائحة الطعام ولما أن تمت مدة حملك أمرت الملك أن يخرجك فأخرجك على ريشة من جناحيه لا لك سن يقطع ولا يد تبطش ولا قدم يسعى وأنبعت لك عرقين رقيقين في صدر أمك يجريان لبنا حارا في الشتاء باردا في الصيف وجعلت محبتك في قلب والديك فلا يرقدان حتى ترقد ولا يهدأان حتى تهدأ ولما اشتد عظمك وقوي ظهرك بارزتني بالمعاصي في خلواتك ومع ذلك إن دعوتني أجبتك وإن تبت إلي قبلتك فهل لك رب غير الله لا إله إلا الله بها نادى رسل الله كل الأبواب لقد غلقت كل الأبواب لقد غلقت إلا باب الأحد الصمد إلا باب الأحد الصمد كل الأبواب
الأزمة تنفرجي اشتد الأزمة تنفرجي اشتد الأزمة تنفرجي قد آذن ليلك بالبلد قد آذن ليلك بالبلد كل الأبواب لقد غلقت كل الأبواب لقد غلقت إلا باب الأحد الصمد إلا باب الأحد الصمد اشتد الأزمة تنفرجي قد آذن ليلك بالبلد اشتد الأزمة تنفرجي قد آذن ليلك بالبلد وظلام الليل له سرج ظلام الليل له سرج وظلام الليل له سرج ظلام الليل له سرج حتى يغشاه أبو السرج حتى يغشاه أبو السرج كل الأبواب لقد غلقت كل الأبواب لقد غلقت إلا باب الأحد الصمد إلا باب الأحد الصمد أصحاب الخير لك مطر وسحاب الخير وسحاب الخير لك مطر وسحاب الخير لها مطر إذا جاء الرمال تجي إذا جاء الجبال تجي كل الأبواب لقد غلقت كل الأبواب لقد غلقت إلا باب الأحد الصمد إلا باب الأحد الصمد شدة أولت بالمهاجرين والشدة أولت بالمهاجرين شدة أولت بالمهاجرين رب فأجل بالفرج يا رب فأجل بالفرج كل الأبواب لقد غلقت كل الأبواب لقد غلقت إلا باب الأحد الصمد إلا باب الأحد الصمد يا سيدنا يا رازقنا يا سيدنا يا رازقنا يا سيدنا يا رازقنا يا سيدنا يا رازقنا قد ضاق الحبل على الوتش قد ضاق الحبل على الوتش كل الأبواب لقد غلقت
العالمين. بخير هنيئا شريكم بخير شريك اسمان بخير شريك بخير